السلام عليكم ومرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. معكم سهام الراشدي، صاحبة محل حجابي. محل حجابي محل متخصص في بيع الملابس التركية الراقية، المحجبات وغير المحجبات. كنقولها لكم ديما، بزاف من كلياناتي ما دايرينش الحجاب mais كيبغيو يلبسوا ملابس ساتره. المحل كاين في المدينة ديال الدار البيضاء، بورغون، شارع la Corniche. شارع la Corniche يعني البديه ديال عين الذياب، الزنقة رقم 3. ال résidence ولا الاقامة اللي انا فيها سميتها اقامه l'Horizon ولا résidence l'Horizon 3 3. المحل سميتو حجابي by سهام راشدي، وغنخلي لكم تحت من هذا la vidéo واحد الرابط زرق، واحد lien بالزرق فيه localisation. بمجرد ما كتضغطوا عليه كيجيبكم حتى المحل عندي. sinon رانا كندير التوصيل لكاع المدن وكاع الدول اللي كان بعيد. نبدا معكم بهذا الموديل، هذا الموديل ديال زهر، و je pense في هذا la vidéo غادي نوريكم كاع الموديلات ديال زهر، شي حاجة اللي qualité ديالها رائعه. الموديل هذا الزوين غادي تقدروا تبقاو تلبسوه حتى الاواخر ديال الربيع. شوفوا كيفاش داير، تيجيب des rayures، وهنا des rayures اللي فيه اللي طوالين على الطول، يعني كيزيد يعطيك طول، كيبين طول كثر. في هاد la ceinture، شوفوا كيفاش كتجي رائعه. بغيتي تماركي بها la taille كديريها، ما بغيتيش كتحيديها. الزهر راكم عارفينهم كيعتمدوا على les détails ديال les détails. شوفوا غير السلسلة ديالهم كيفاش دايرين، لي ديدات كيجيو مجموعين باش الا كنتو دايرين بحال دايرين des bijoux بحال هكا كيبانوا. وانا نكحاز باش تشوفوها، تبارك الله راه طويله. اللي تيبغي داكشي ساتر وطويل، شفتوا فين كتجي، كيبقى بين شوية من ال pantalon. donc هذا هو الموديل الاول. بالنسبة للوينات ديالو، كاين هذا اللون هذا اللي لابسه اللي هو بيج، درجه من تدرجات البيج، وكاين هذا اللي grège. شوف بالنسبة اللي كيبغي السمطه في l'argenté، السمطه ديالو في l'argenté، هذه في ال doré، وهذا ال grège ديالو. من الالوان اللي هما جميلين صراحة وراقيين هاد اللوينات بجوج. بالنسبة للمقاسات، فيهم من 38 حتى ال 44. المقاسات ديالهم مضبوطين. انا لابسه هنا 40 وهي اللي مولفه كنلبس ديما في التركي. بالنسبة للثمن ديالهم 850 درهم. فيهم des prix اللي هما raisonnables. اللي كيعرف الليرة التركيه، شوفوا هما تما بشحال كيتباعوا، راه 3600 ليره، 3600 الثمن ديالو. شوفوا هنا راه باينين les rayures فيه كيفاش دايرين. من les tuniques غادي ندوزو للجلباب التركي، وغادي نبدا معكم بهذا الموديل باش تشوفوا كيفاش كيجي رائع. déjà الجلباب التركي باش كتلاقاي هاد اللوينات مبهجين، شي حاجة اللي هي زوينة بزاف. تعرفي الجلباب اغلبية كيكون فيه الوان غامقه، surtout دابا ديال هاد الفصل. شوفوا ليا فيه جويبات هنايا، la coupe ديالو. طبعا زهر ما غاديش نهضروا على la coupe، هما déjà عندهم la coupe شي حاجة خياليه. شوفوا كيفاش كتجي، انا ندور من هنا باش تقدروا تشوفوا حتى من اللور كيفاش كيجي هابط ب les rayures. بالنسبة لهاد la ceinture، الا بغيتو تحيدوها راه كتحيدوها. les tailles من 38 حتى ل 48، مقاسات مضبوطه. انا لابسه هنا 40 والشوف جاني هو هذاك. بالنسبة les prix، راه دايرة لكم des prix raisonnables. نتوما عارفين زهر الاثمنه فيها كيفاش دايرين. هذا عندهم راه داير شي 4000 ليره، هنايا 1250 درهم عندي هنايا في ال magasin. شميشه طلعت، تشوفوا الوينات حسن. واللون الثاني ديال الجلباب التركي هو هذا ال gris، باش زوين باش كيعجبك حتى هو من الوان. شوفوا هزيت فولار ودرتو معاه، فيه ال rose، فيه الشيبي، فيه وجه زوين، لان من الالوان اللي كيناسبوه بزاف ديال الالوان الاخرين. القب هنايا في الجلباب التركي راه كيتحيد الا بغيتو تحيدوه، la ceinture حتى هي كتحيد الا بغيتو تحيدوها. بصراحة بحال هادو كيجيوني بحال des accessoires ديالو زايدينو اناقه. شوفوا الموديل كيفاش كيجي، راه فيه العقيدات، انا ما سديتوش، بغيت نخليه بحال هكا باش يبان منه السروال. donc هذا هو الموديل الثاني. المقاسات من 38 حتى ل 48، مقاسات مضبوطه، والثمن 1250 درهم. نكملوا في الجلباب التركي، وغادي نوريكم هذا الموديل اللي طبعا حتى هو ديال زهر. شوفوا شي حاجة اللي هي يا سلام. شوفوا لي الثوب، انا كنقرب باش تحاولوا تشوفوا الثوب ديالو كيفاش كيجي. زهر راكم عارفينها كتهتم les détails، من السلسله، من les boutons، من الثوب، من la coupe، من كل شيء. بالنسبة للسميطه اللي فيه راه ما كتزيرش la taille. شتوها راه كتبقى غير كديكور، غير محطوطه، وشحال ما بغيتو ترخفوها كترخفوها، كتبقى ك décor. sinon بغيتو تحيدوها كتحيدوها. العقادي ديالو راه هذا ما تيجيش بعقادي، الاخرين شفتوهم بعقادي، هذا تيجي بالسلسلة هابط حتى لتحت. شوف كيفاش كيجي. تيتعتبر جلباب، اعتبروه tunique. بالنسبة اللي طوالين بزاف راه يجيهم ك tunique، يجيهم رائع. بالنسبة للمقاسات ديالو من 38 حتى 44، وبالنسبة للثمن 1250 درهم هذا الثمن ديالو. ندوزو les tuniques. les tuniques كيتحتاجوا بزاف في الاجتماعات، هكا تحت من les manteaux، في les galas، كيتلبسوا في بزاف ديال الحوايج. شوفوا هذه شي حاجة ديال الحضور بحال هكا، حتى هي la marque زهر او اللوغو ديالهم هنايا. شوفوا كيفاش كيجيو ليديدات، العنق من هنايا. في اللبسه كتجي فنه فنه، في الواقع كتبان حسن وحسن، حسن من التصوير. انا شفتها لابسين هذه cliente عندي في الواقع وشفتها هنايا، صراحة في الواقع كتبان حسن. بالنسبة للمقاسات 38 حتى 48 وافيه، انا لابسه 38 هنايا، وبالنسبة للثمن ديالها 650 درهم. نكملوا في les tuniques وتشوفوا معايا هاد ال tunique اللي هي غزاله، حتى هي من الماركة ديال زهر. كاع هاد الفيديو كامل برعاية زهر. شوفوها كيفاش دايره، la coupe ديال اليدين ديالها رائعه، la coupe ديالها كاملة زوينه. بالنسبة اللي عندهم اليدين الدراع عامر اولا les hanches غادي يناسبكم هاد الموديل بزاف. شوفوا الموديل كيفاش داير، تبارك الله وافيه من هنايا. شفتوا القصة ديالها دايرة بحال شي غوب مجموعة من هنا وجات بقات غاده وكتوسع، même الدراع ديالها واسع. بالنسبة للمقاسات ديالها وافين، انا هنا لابسه غير 38، المقاسات من 38 حتى ل 48، والثمن 650 درهم. غادي نختم معكم بهذا الموديل اللي تا هو ديال زهر، tunique ديال زهر. شوفوا لي ديدا كيفاش دايره، شي حاجة راقية بزاف. العنق، les boutons، ال logo ديال زهر كاين هنايا. الموديل ماشي طويل بزاف وماشي قصير، بالنسبة للبنات اللي هكا تيكونوا قصيصرين اولا ما تيبغيوش، pardon، اولا ما تيبغيوش شي حاجة اللي طويلة بزاف. الموديل كيمشي كلاسيكي، كيمشي sportif. انا لابسه مع escarpin، شوجه زوين. تقدروا ديروا له سبرديله، من الموديلات اللي تقدروا تلبسوهم كل نهار وحتى في الاجتماعات كتستغلوه بزاف بزاف بزاف. اللون الواحد اللي كاين فيه هو هذا، puisque هو من les séries limitées. donc كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، الموديلات يكونوا عجبوكم، ونشوفكم في موديلات جاية ان شاء الله. بسلام عليكم.